السلام عليكم. اليوم رايحين نكملوا لا سويت تاع لا ريفيزيون تاع الاختبار تاع السنه الرابعه في اللغه الفرنسيه. وين حبسنا عند البلوريال، عند السينغولي والبلوريال. قلنا لو تولي لي، لا تولي لي، الابوستروف تولي لي، ونزيدوا الاس على فان توجور. وقلنا الان والأون تولي دي، ونزيدو الاس للكلمة. دوكا واش عندنا؟ لوغتوغراف عندنا، اقراي تشوفي صح لي زوموفون ا والا ابوستروف. واش قالك؟ جو روتيان الا والا ابوستروف ينتقراو كيف ا بس ما يتكتبوش كيف وكل وحده وين تجي prononciation mais قلنا la même prononciation mais pas la même écriture et pas la même son. pas le même sens. اقراي. Les homophones. Les homophones sont deux mots ou plus qui ont la même prononciation mais une écriture et un sens différent. كما قلنا الأ اللي شفناها هي في لو فيرب افوار إلا فيرب افوار تاع لا بوسيسيون تاع الملكيه. إلا اون بوم، عنده اون بوم، ولا إلا فيه دار حاجه، هذا فعل يتصرف. بصح كيما نقولوا في، كيما نقولوا واش نقولوا مريم فا اليكول، ذهبت الى المدرسه. بلا ابوستروف هو الفعل افوار، والا بالابوستروف هو تاع الى. فوالا. دوكا ننتقلوا لي نو داجون اي ولا اور. هذه تاني طيح لكم في ليكزامان، ركزوا مليح. في الماسكولين تكون اور. ثاني اكزامبل كوافور اور. في الفيمينان تولي اوز. كوافور تولي Coiffeuse. نحو الأور نديرو الأوز، الأر تولي اس او. عليك جوور جووز، كوافور كوافوز. هذه في الماسكولا وهذه في الفيمينا. ماكيش مكمله ليكريتور. La suite, on a la phrase interrogative. La phrase interrogative commence par une majuscule et se termine par قلنا هنايا راني جبدنا الكتاب باش نوريكم تري بيان. قلنا اور تولي اوز، وكاين دي زيكسيبسيون اللي هما كيما نقولوا استثناءات. كيما هنايا ديريكتور تولي ديريكتريس، ديسيناتور ديسيناتريس. هذه بالممارسه تحفظوها وتعرفوها. ديريكتور تولي ديريكتريس، ديسيناتور تولي ديسيناتريس. وكاين بزاف كلمات اخرى. المهم هادو فوندور تولي فوندوز، ناجور تولي ناجوز وهي رايحه، كوافور كوافوز، جوور جووز وهي رايحه. وكاين اي باتيسيي باتيسيير، اي او ار تولي هنايا اي apostrophe R. نحتفظوا بنفسها. لو تولي لا لو. نكملوا مع اي كيف. نسيم اتا انفيرميي. انفيرمي ديجا ان تاع الماسكولا. يقولوا لكم رجعوها للفيمينا واش ديروا؟ الان تولي اون، و اي تولي ايير تولي ايير. Nassim est un infirmier. Karima est une تولي une infirmière. infirmier هذه نحو الار تقعد infirmi، تقعد تنقلوها نفسها. في بلاصه الار ديروا ايير infirmière. ركزي. كمال est un laitier. كمال est un laitier. Samia est une laitière. laitière. هذه
بون هنايا نديرو خفيف ظريف لا فراز انتروغاتيف. يقدروا يعطوكم نص يقولوا لكم vous relevez du texte une phrase interrogative ودرتو لا فراز ديكلاراتيف اخباريه هذيك اللي تنتهي بنقطه، ولا فراز انتروغاتيف هي الجمله الاستفهاميه اللي تنتهي تبدا بماجيسكول يعني حرف كبير وتنتهي بعلامه استفهام يقولوا لها انتروغاتيف. l'interrogation لا بوين دانتيروغاسيون خلاص بوين دانتيروغاسيون هذه سهله ماهله يقدروا يقول لكم من النص vous relevez من du texte une phrase interrogative. بون هنايا درنا هذا سي لو هنا يوريكم لو فيمينان يقول لكم لو راديكال اي لو سيفيكس. هذا لو راديكال هو اصل الكلمه اللي ما يتبدلش كيما شفنا في الماسكولين في الفيمينا. وهذا بون لو راديكال قلنا لي هو اصل الكلمه. كاين نعاودلك كيما جاردان راديكال سيفيكس مع الاخر، ومن بعد نشوفوا لو بريفيكس اللي يجي مع الاول. حنا دوكا نهضروا على لو سيفيكس باسكو رانا نستعملوهم في تاع البلوريال اللي يتبدلوا وفي تاع الماسكولين والفيمينا. دوكا ما نطولش عليكم ندخلوا في الاختبار. نديروا اختبار الشباب هكذا باش تدخلوا واجدين. ومن بعد اذا حبيتوا ديروا خلوا لي كومونتير في تحت الفيديو، ديروا جيم ابوني وخلوا الكومونتير الدرس اللي ما كنتش فاهمينه نفهمه لكم بالتفصيل وبالدارجه وكما حبيتوا ما يكون غير خاطركم هكذاك. نروحوا للاختبار بسم الله. بون نبداو لا كومبوزيسيون نيميرو 1. النص اسمه مون كارتي، العنوان مون كارتي يعني حيي. moi c'est Lina, je suis une élève en 4e année primaire A P année primaire. j'habite نعاودوها moi c'est Lina أنا لينا je suis une élève en 4e année primaire أنا تلميذة في الرابعة ابتدائي. j'habite au quartier أسكن في حي 24 février حي واسمه بين قوسين 24 février 24 février. c'est un quartier إنه حي calme et propre هادئ وجميل ونظيف. دوكا فاصلة ولا نقطة. notre maison est grande بيتنا كبير. elle est peinte en jaune. جيبي تشوف المسطرة elle est peinte en jaune يعني مسبوغة بالأصفر. dans notre quartier في حينا il y a des magasins. في حينا كاين لي magasins. تعرفوا شنو هما لي magasins؟ une pharmacie. تعرفوا شنو هي فارماسي؟ صيدلية. une mosquée. وشنو هو؟ مسجد. une boulangerie. شنو هي؟ مخبزة. une école مدرسة. j'aime beaucoup notre quartier. أحب جدا حينا. هكاك هذا هو لو تكست مفهوم واضح. نروحو ننتقلو لي كيستيون لا كومبريهنسيون دو ليكري. قال لك جو كوش ولا كوش لا بون ريبونس يعني دير علامة في الإجابة. واش قالوا لا فراز لينا أبيت أو كارتي خير يعني قلنا لينا تسكن في كارتي 5 جويي 24 فيفريي ولا 1 نوفمبر. سهله ماهله هما ما حش يعطوكم حاجه عجب يعطوكم حاجه من التكست. قولوا النص اللي ما يعرفش يحاول يلقى نفس لا فراز لينا ابيت او كارتي. وشنو قالوا هنا على لينا؟ قالوا موا سي لينا باينه جو سوي اون ايليف. واش قالت لينا؟ يتهضر على روحها. واش قالت هضري. قالت جابيت او كارتي 24 فيفري. واش قالت لكم وين انا بيت لينا؟ قالت لكم جابيت، قالت لكم نسكن في كارتي 24 فيفري. ما قالتكمش في 5 جويي. ما كاش في النص 5 جويي، ما كاش في النص 1 نوفمبر، ما كاش. حوسوا حاجه اللي كاينه في النص. واش كاين في النص؟ 24 فيفري. تري ننتقلوا للدو. قال لك ريبون باغ فري او فو. جاوب بصحيح او خطا. هكا
جاوب بصحيح خطأ. واش عطانا؟ عطاونا لي فراز، دو فراز. واش قالت لنا الفراز الاولى؟ لو كارتيer 24 février est un quartier calme et propre. هذه واش نجاوبو، فغي ولا فو؟ كيف نروحو للنص. كارتي فيفري راهم يهضروا لنا على كارتي فيفري، نروحو 24 فيفري نروحو. واش قالوا لنا؟ كي قالت لنا هنايا لينا، قالت لنا جابيت هنايا كارتي فيفري 24 فيفري، وبعد كملت واش قالت؟ هضرت على كارتي فيفري. واش قالت؟ قالت سي ان كارتي كالم اي بروبر. قالت لنا سي ان كارتي كالم بروبر، كيما هنايا عطاوها لنا كارتي كالم اي بروبر، نفس الجمله نفس الكلمات. شفتوا تعاودوا كي تشوفوهم صافي. هذه الجمله نديرو فيها فغي. فوالا هذه فغي. ومن بعد واش قالوا لنا؟ لينا habite dans un immeuble. هل تسكن لينا dans un immeuble؟ قريتوهم يا اخي؟ كاين يسكنوا dans une maison، كاين يسكنوا dans un immeuble، كاين يسكنوا dans un وشنو؟ فيلا dans une villa. حنا ما نسكنوش dans une villa، حنا نسكنوا غير dans une maison كيما لينا. واش قالت لينا؟ نوتر اش قالت؟ كالمي بروبر. نوتر ميزون اي غروند. هي قالت بيتنا، ما قالتش نوتر ايموبل، قالت نوتر ميزون اي غروند elle est peinte en jaune. يا خي صافي. لينا habite dans un immeuble. صحيح او خطأ؟ ما قالتش j'habite dans un immeuble، خطأ يعني فو. اكتبي فو. فو، كتبي فو. فو فوالا. وهذه قلنا كارتيي كالمي بروبر، كتبي فغي. فغي هنايا كتبي فغي، معليش بقاش بلاص ديري فغي. فغي اي. دوكا ننتقل. نخليها تكتب غلاف دو تكست. قالك استخرج من النص ان سينونيم دو مو سوليني. قالك استخرج شرح تاع لو مو سوليني اللي هو الكلمه اللي هم سطرين تحتها. واش قالت لنا؟ واش قالنا الجمله؟ واش قالت لنا الجمله؟ نوتر ميزون اي فاست. واش معناها فاست؟ قالت لك حوسوا على لو مو سوليني، حوسوا على الشرح تاعو. هي فاست. نوتر ميزون اي فاست. قال لك حوسوا من التكست. ولا نروحوا للتكست، هضروا على لا ميزون. واش قالت لينا؟ نوتر ميزون اي غروند. اي غروند سهله، يعني غروند نحطوها هنايا. فاست معناتها غروند. دائما ولوا للتكست نفس الجمله نقلوها. هذا ما كاين. كتبي نوتر ميزون اي غروند. كتبي نوتر ميزون اي نقلو داك ان غروند. ان دي او. ensuite قالك relève du texte. قراي relève du texte un nom propre et un nom commun. حنا رانا شفنا في الفيديو السابق لو نون بروبر كي درنا لا ريفيزيون ودرنا لو نون بروبر، درنا لو نون كومان. اللي ماش فاهمهم يروح للفيديو السابق يشوف هكذا، يشوف لا ريفيزيون. واش قالنا؟ relève du texte. دائما نجبدو نولو لا تكست. واش قالنا؟ لو نون بروبر. اجبدي لي نون بروبر من التكست. هاي نون بروبر لينا سي نون بروبر. قلنا هو اسم علم. نكتبوها. ماش فاهم لو نون بروبر نون كومان يروح للفيديو السابقه. لينا هو اسم علم، اسم تاع طفل، طفله، ان كارتيي، حي، ولايه، بلد. هاني قلت لكم لو نون كومان. اجبدي لي من التكست ان نون كومان. لينا في النون كومان ميزون. لينا ميزون. كاين بزاف لي نون كومان في التكست. كاين فارماسي، موسكي، بولونجري، كارتيي، ايكول. كاين بلان دو نون كومان.
لي نومبر هما اللي ما نلقاوش بزاف هكذا. لينا، فيفريي، هادو تاع الاشهر تاع الاماكن، كيما نقولوا ماشي مسجد، كيما نقولوا مسجد ابن عثمان. ابن عثمان نون كومان، نون بروبر. مسجد لا سي نون كومان. كملي تي ميزون. معليش دوري لا فوي، كملوا لا سويت. دون لو féminin des noms suivants. قالك عطاوك دي نون. Le voisin. قالك دير لو féminin. درنا لا ريفيزيون اللي ما فهمش يروح للفيديو السابقه. لو féminin. لو فوازان واش تولي ديجا؟ لو تولي لا. برافو. لو تولي لا. قلنا لو تولي لا. وري لهم وري. لو تولي لا. فوازان كتبوها كيما راهي ونزيدوا لها الاو. فوازان تولي فوازين. اكتبي فوازان، كتبي فوازان بالنوار افيك لو نوار وزيدي لها الاو من الاخر باش يفهموا هكا، باش تفهموا هكذاك. فوازان تولي فوازين، زيدوا لها الاو. فوا كتبيها نفسها. زان روحي كتابتك راهي رديئة، لازم تحسنيها. السنة الرابعة ياه. ديري فوق السطر راكي طالعة هكاك. زيدي لها الاو. لا او بالاحمر، الاحمر من الافضل باش تبان. لو دوزيام مو قلنا ان فوندور. راهو في الماسكولين رجعوا فيمينا. ديجا الان واش تولي؟ اكتبي ان تولي اون. فوندور نكتبوها. واش قلنا القاعده تاع تولي اوز. فوندور تولي فوندوز. اكتبي D E S U S vendeuse U. لا شو كتخلطي. فوندوز U في بلاصة الار. عاودي ركزي مليح. فوندو غير الار تولي اس دو U S في بلاصة الأور ديري فوندوز. فوالا. ننتقلوا للتمرين الآخر. قالك مي لو نون بيرسونيل كي كونفيان. قريناهم، شوفوا لا فيديو السابقة. أنا رجعنا لي نون بيرسونيل وشنو هما. اللي هما الضمائر. طالك هنا اون فراز. واش قالك؟ جي اون غروند ميزون. ومن بعد واش قالك هنا؟ يعطيلك نقاط. افون une grande maison. واش تجي مع avant؟ تجي tu avant، il avant، vous avant. ما واش تجي؟ واش تجي؟ elle avant. nous avons. تجي nous برك. nous تكتبوا غير الضمير، يا جو يا tu يا il يا نو بالاس. نو بالاس ان او يو اس. نو زافون. راهم عطاولك هنايا افون. علاه تكتبي تعاودي نو زافون؟ هاي لك انا هي غلطت. عاودوا كتبي نو زافون. افون جي حفظي الفيرب افوار. جي tu as il a. وزيدي كملي. il ou elle a. nous avons. vous avez. il ou elle avec S on. كيما هنايا واش قالك؟ on une grande maison. نقولوا جو tu يا اخي باينه فيرب افوار. on وين نلقاو في فيرب افوار؟ واش يجي مع الأون؟ واش عاودي واش قلنا تجي مع الأون؟ واش تجي مع الأون؟ il ou elle كيف دايرين؟ avec S. avec S. كتبي
تقدروا ديروا هنايا غير إل ولا ال افيك اس، وحده منهم. اكتبي، ديري غير وحده. كتبي هاي الكليت ساعه عندك تحت، كتبي لتحت، كتبي باسكو غلطتي فيها هذه، كتبي من تحت من التحت. ال زون هذه حفاظه، احفظوا لو فيرب افوار باش تعرفوا كل وحده واش يجي معاها افون، واش يجي معاها افي، واش يجي معاها واش يجي معاها اون، واش يجي معاها حفاظه. هذا مكان. Production écrite complète avec près de stade عميروش مجيد. عطاوكم كلمات اللي هي وحده près de، عطاوكم ان تكست قلنا près de هو قريب، stade هو باين stade، عميروش اسم، ومجيد كيف اسم. عطاونا نقاط. habite dans une maison au quartier pas loin du غير بعيد من en face du salon de coiffure la pâtisserie. نعاودو habite dans une maison au quartier. هنايا واش نعمرو؟ راهم يقولوا فلان habite dans une maison au quartier. واش ديري؟ ماجد. ماجد. تقدري ديري عميروش، مي هنا كاينه لا سوي، ديري ماجد. هايليك دائما يبدا بالماجيسكول، اكتبي ماجد. ديجا نحو كلمه، اكتبي ماجد. ماجد نقولوها كيما راهي ما درتي ماجد، نحي ماجد هنا من اليمين باش ما تغلطيش، كوشي عليه كوشي. فوالا نحيناه. فوالا دائما ما هنايا نحوسو على اسم باين. شكون لي ابيت، شكون لي يسكن دون اون ميزون او كارتيي؟ درنا ماجد. كارتيي. وشنو كارتيي؟ فوالا كارتيي عنده اسم، او كارتيي دائما كارتيي اسم. وشنو هو الاسم هنايا؟ نحوسو على الاسم بخي دو اسم ستاد اسم مالا عميروش. يقدروا يعطوكم ان نوم بروبر. كارتيي عميروش. عمري روش زربو ار او، كتبوها كيما راهي، راني كتبت. فوالا كلشي كتبتي عميروش، كلشي عميروش باش ما تغلطيش. نحيناه سي بون لا ليست. واش بقات لنا؟ خي دو وستاد. نكملو التكست. كارتي عميروش با لوان دو غير بعيد من. دائما نحوسو على بلاصه. وشنو هي؟ واش عندنا بخي دو بلاصه؟ لا با لوان دو ستاد. كتبي ستاد غير بعيد من ستاد. با لوان دو غير بعيد من ستاد، من الملعب، غير بعيد من الملعب. با لوان دو ولا بخي دو دائما نجي موراها بلاصه. كلشي ستاد كلشي. ها بقات لنا بخي دو، باينه الاخرى نجي بخي دو. en face du salon de coiffure près de pâtisserie. près de اكتبي près هكذاك اعزائي رانا كملنا ليكزامان تاعنا. سي بون هاوليك ان شاء الله تكونوا فهمتوا. اذا عجبكم الفيديو ديروا جيم وديروا ابوني وديروا فعلوا الجرس، كليكيو على الجرس باش يكون الجديد، ونديركم لي زيكزامبل واحد اخرين تاع ليكزامان للسنه الثالثه، ونزيدكم للسنه الرابعه. وتبعوني بشويه ان شاء الله تولوا طيروا فرونسي سامبل اي افيكاس. ان شاء الله تكونوا اوفياء، وديروا لي في الكومونتير واش ماكمش فاهمين، راني نديركم فيديو اللي راكم حابينه. هكذا سلام، قوليهم سلام. سلام.